اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك، إنك على كل شيء قدير.
اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا أياما جميلة وأخبارا مفرحة وراحة بال وتوفيقا من عندك إنك على كل شيء قدير.